ابن عمي ينام وياي ورا كل live هو واصدقائه. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله الكل بخير. شباب، تدرسون بالاضافة وال like والانستغرام مالتي حيطلع عندكم هنا. اتمنى تطبون تضيفون، واللي عنده قصة يدز لي اياها. وهاي قصة حقيقية صارت مع وحده من المشاهير اللي على التيك توك. نصلي على النبي ونبدا بتفاصيل القصه. يلا، اني اسمي مروه، عايشه بتركيا، وبدت احداث قصتي ببداية كورونا. ابن عمي اللي كان وياي وكان مفروض يكون سند الي يوم من الايام، بسبب كورونا توقف شغلنا عام 2020، وبسبب احداث كورونا انقطع شغلنا وظلينا قاعدين بالبيت، وهناك العيشة صعبة وراد لنا مصروف وهيك شيء ولازم اشتغل. فرحت سالت ابن عمي، قلت له: شلونك فلان؟ شلون الصحه؟ اريد اشتغل، ماكو شغل على معرفتك؟ قال لي: لا، موجود الشغل، وبال4 حضر روحك، راح اخذك العالم تشتغلين يومهم. قلت له: زين، شنو تفاصيل هذا الشغل؟ قال لي: ماكو، انت راح تقعدين قدام الكاميرا وتفتحين بث خلال ساعتين او 3.